بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولم تحذف واو الجمع في رون لآدم ضم ما قبلها، فلو حذفت لم يبقى هو وليس له ما يدل عليه أيضا، وذلك لا يجوز ولا يؤاد اللام فيه، لأن حذفه كان لالتقاء الساكنين، إذ أصله ريو، فأسكنت الياء ثم حذفت لالتقاء الساكنين فبقي رو، فلما ألقى به النون التقى الساكنان، فلما ألحق به النون التقى الساكنان، ولا مجال لحذف شيء منهما كما ذكرنا في إمترين. فحرك الواو بحركة تناسبه، فحركته عارضة، فرعدت اللام وقيل ريون اجتمع ساكنان. أيوة حقيقة، فيلزم ركوعه فيما فر منه وكذرين هذا بخلاف الظن. السون كان مسك إلى بستفيد يالله مضموم منه زي وعدين دي. أيوة أغزو نبرة لله. أيوة إيه ما قبله مضمون. فإن واو الجمع حذفت فيه، أيوة، لأن الضمة الزاي تدل على الواو المحذوفة، ولم يؤد اللام هنا أيضا، لأنه لو أؤيد وقيل أغزون نهو انصرن. أيوة أغزون انصرن عندما تقول لازم إسكان الواو اللي تقيد دم عليه، أو واو لي دم معرفه تقلله، أصلا حرف إلا لحركة تقلله بالذات دمه دم سيهون لنتلونه، فيجتمع ساكنان ما نشوا نون تكيدن واو أغزون لهن كن على حده هون من برد، على حدهم هون وعلى حدهم قبيهون قالوا بن كبدوا هي متان، وهو إن كان على حده إلا أن الكلمة ثقيلة. أيوة ثقلت واستطالت بسبب من التأكيد، فيلزم حذفه. على حده هناك حتى من تلبت مناسبة اللام، فيلزم حذفه، فتكون الإعادة في لا إعادة، وكذا الظن، وكذلك المنة إعادة كلا إعادة هنا، فتكون الإعادة كلا إعادة له عند لمن منور مرحبا. وتقول في رو وأخواته بالنون الخفيفة رين. أيوة رون ريان يا أم اللسنة فتحرقنا، رون وأم اللسنة دون رقنا، ريين كسر درقنا. وأحكامها كأحكام الثقيلة. أيوة الفاعل من يرى راء إلى آخره على وزن فاعل. عين الفعل تطلعون. أيوة رائن كان فأصله رائيا وإلا كإعلال رامي. أهون دوم فاعل ما دل رائن ونكو فاعل. أهون فاعل شهون يا متطرفون حركة ماز غير مأهول. أيوة شيء كان فتربنا فاعل نأنجداو صحيح. ولا يحذف حمزته. هون يعني من ثلاثة لتنوين ولا نو؟ تاري ذيك أساكنين. ولا يحذف جائن عندما نقول جائون نبر. ولا يحذف حمزته أي حمزة راء، لما أي للوجه الذي يجيء في اسم المفعول منه، وقيل لا تحذف حمزته لأن ما قبلها ألف، والألف لا تقلب الحركة، لا تقبل الحركة. ألف الملساء حركة تقبل، على ألف الملساء حركة تقبل، جبل حركة عندما يقبل، جبل عندما يتحركوا، جبل من أقرأ كتجالة ألف المسألة حركة مرق الجالة يهيكو محل. እንደዛን የሚሰለው ማለት ጀበር እንደማይተሐረከው አየው ይሄ ታሪክ የማይታሪክ ነው። ይሄኛው ደግሞ ሐረከ መስጠት ነው። አላህ ሊፈል መልሳ ሐረከ ተቀበሉ የአረብ ላይ እንደዛ ይባላል።
وطريق تخفيف الهمزة المتحركة الساكن ما قبلها بالحذف بأن تنقل حركتها إلى ما قبلها كما مر. مرحبا. ولكن يجوز لك أن تجعل همزته بين. أيوة بين أسألفنا عليه. بين مشهور غير مشهور كيف أسألفنا زي كتاب الله. بين مشهور الله غير مشهور الله. كما جعلتها بين في سائل. أيوة وقائل كما مر كتب الله شهيو حرف نول مالنا. وكس على هذا أي ألا يرى في تخفيف الهمزة باب الأفعال. باب الأفعال من الرؤية. باب أو أي ألا يرى. وكس على هذا أي ألا يرى في تخفيف الهمزة باب الأفعال من الرؤيا. نعم. لكون مستعمل من الرؤية في هذا الباب كثير الاستعمال ماضيا كان نحو أرى. نعم. نحو أرى أصله أراء. مصدر كونه من الرؤيا اشتقاق مشتق من الرؤيا. أو مضارع أنه يوري. أيوة أرى يريكون. هون يوري أصله يرئين يفعل وجل أفعال يفعل أخرج يخرج من له. هون قل عين لنتلون عين تلن يوري هنا أصل عين قد أنا عين كلمة همز هنا كبد بالكونه. وكذلك نوري إبراهيم بهون نورئين أو أصل منه نور همزان حركة شتم من هذا انجد نقل نحصل. أيوه اللي كدرج بينه مجرى هلا ما هي أنا ومن هي ما هي يورانا يوري من أرى يوري أصله كله وتمدان أصله يرئي. نعم. أو أمر أنه آري أصله آرينا الذين مثلهم آري أمرنا نا يلهم مفعول به. وفائلا أو مفعولا أنه مرمي مرموي عندنا هنا مر ومري. مر لمذكرنا مري لمؤنثنا. مري ثلاثة مري وي من دون شخيان آدي أصله أرئين أفعل لله أخرج عندما نلو. وفاعلنا مفعولا فاعل مرين مفعول مرن. أنت كمان تقولين أنا كل لا ساكن يو يهونو باشان يهونو كمال باشان تجاريله. إيه هالفوينود فاعل شهول من دونه مرين مفعول شهول مرن ترى. عندما يتوقع يأفعل اسم الفاعل مفعل مخرج عندما تقول مرئن فعل. يأفعل اسم المفعول مفعل من دونه مخرج عندما نقول أهون مرأة نريد مهني نبر مرأة نبر نكل نحس هرجع ما يرجعونه مرأة كل شيء هون بنو مرئي نريد أكو مرئي نبر جمرة اللي مرئي أهون همزون تقولنا يا زريعة بهنم همزون تلو يا همزون حركة لا رأس تلو مري هون تتنولوا في أول تيجا تتيجا سكيني مرين هون مر أساسه من الجنة حاسنا نكلا الله ولا كلمة الإجهاف يا أنتن علنا إيه أنتن زائدة يهونم ميم علنا ميم قال ميم زائدة أنا بقول تعالى زين اسمه فعل مساكن ما بعد شيء كسر ما بعد شيء فتح ما مفعول مراد. لا تتعلق إنه بجرح لا يود ترجم يود مثلا مثلا عندنا وقت عندنا إيدت تاون دي وقت لا تتعلق لون الله ما عندنا من هذا أنتنا إيه أتشجرنا አሁን አንድ ቃል ቢሆን መሰለን አው ያ ደግሞ ተቀየረበት እኮ የወደቀ ኑሮ መለወጥ አስፈላጊ ነው في كل حرف يعود ደግሞ لازم አይደለም አይዞን ይላል ችግር
እና ዘኩን ዚነት እና ኢደት ላይ እናዘር ባንኛው ቀውል እኮ ነው ያናስለን አሁን ዚነት ወዝን ከሚለው ዋወድቆ በዛኛው ተደረገ ብለን ካልን ሁለት ቀውል እኮ ነው ያለው ዘንድ ወዋል ደቀብ እንኳን እንተናለው ማን ስንማረው ታች ነይ ሙሪን اسم الفاعل ነው ሙራን اسم المفعول ነው አሪ አምር ነው ሙርና ሙሪ ብንልማ ላ ይሄ እኮ ያመረ እንትን አምር ምን أو مصدر النحو إراءة أفعل إفعال ما دل أهون إراءة هي تأوسط إلتال إراء منهن إخراج من أكرم إكرام من له أرآ إراء منهن إراء منهن أهون الزوجة لي أنت بنا حسب ما تأو لواجنا تأو أهون إراء بالنل ይሄ እኮ ሐምዙ አይደል ሐምዙ ያን እንትን ኢርአ አሁን ኢራአት ሆነ استقوام ብለን እኮ ዋውን ከቀየርን በኋላ استقامت ብለን استقامة ብንል استقوام እኮ አይደል እንዴ አይዋ ይሄ የመጣው እኮ ወደቀው ነው ልዋጅ ነው ወዋልቸ አንዲት ወደ ልትገለጣ استقوا ስትሉ ስንት ነው ያለው ዋውና ኳሊፋ አለ አሁን ሳይ ደግሞ ተከወደቀች በኋላ ያለው አይፈ ተቀመጠ أصله إراء على وزن أفعال إراء ነው ታውን إفعالا على وزن إفعالا إفعال ነው የቅድሙ ላይ ይሄ ነው ታያለኝ ሸክሮብኝ ነው እንጂ باب الإفعال ነው باب الإفعال ነው አሁን إفعال على وزن إفعال ነው إراء ነው አይደል إراء قلبت الياء همزة لوقوعها طرفا بعد ألف زائدة فصار إراء هنا لأن الواو والياء إذا وقعتا طرفا بعد ألف زائدة تقلبان ألفا إما لعدم اعتدادهم بالألف فصار حرف العلة كأنه ولي الفتحة فقلبت ألفا لتحركها في ما قبلها أو لتنزيلهم الألف منزلة الفتحة لزيادتها عليها أو أنها جوهرها النبل فطلبوا حرف العلة ألفا كما يقلبونها بعد الفتحة فالتقى ألفان فكرهوا حذف إحداهما من أرجو أو تحريك الأولى هلتنا محرك بدول عندي أنا يمجب محرك انت نالو لألا يعود الممدود مقصورا حركة من ستوكو ممدود مقصور هنا بالناس فحركوا الآخرة التقاء ساكنين فصار همزة وأما إذا لم يكونا بعد ألف زائدة بأن كانت الألف منقلبة عن حرف أصلي فلا تقلبان ألفا لألا يتوالى في الكلمة إلالان وإلال العين وإلال اللام هي متقبلنا عندك قال لي دمو هلت سبب الإلا بنور عنده يستعلل اليوم أخير طوى مثلا بتلو عندك قال لي هلت سبب الإلا بنورنا هلت إلال بنورنا بنعلله إجحفي متقبلنا طوى ليهن طوين أدل أنزل آخر متنعللنا آخرهم كعلنا بهواء لو بنعلله قالوا كعربي كلام تيمون ይሄ መጀረድ ያለብን ነው والمفعول من يرى مرئي እንደሚታወቀው رأى የለም مرئي إلى آخره مرئيان مرئيون إياكم تهدون مفعول كلهن رأى يرى هنا يثلاثي የሩባይ ከሆነማ ሙፋዓል የሚሆነው ሙራቅድ ነው አይሁን እንተናለን ቃይዳሃ يشمل يثلاثي يشمل مفعول قاعده مضطرد مفعول وفي اسم مفعول الثلاثي الطرد زينة مفعول كافي من قصد እንደለው مقصود እንደምትሉት አሁን رأي رأنا አይደለም مرئي ምንለው መህዲ እንደምንለው مرؤي مهدي እንደምንለው ያው ይሄ ተዓልሏል مرموي مرمي مرؤوي مرئي هيا أصله مرؤوي أيوه إلا كما مفعول إلى الذي وقع فيه مهدي أيوه كما مر
في المضمرة أسلفنا. ولا يجب حذف الهمزة لأن وجوب حذف الهمزة في فعله أعني يرأى غير قياس كما مر. غير قياس ولكن مستعمل السنة لا كثرة استعمال عربه هنجي حذف الهمزة قياس لله ግን فعل ماضي ላይ ማለት ነው ሙዛሪዑ ላይ ያለው ከስራ እዚህ እስመ መፍዑል ላይ ከስራ የለም بالتالي يتعلل على غير قياس ለምንድን ነው ለከሰ استعمال اسم مفعول ላይ ከስራ ላይ የለም بالتالي لا يحذف حيث قالوا وهذا التخفيف واجب كيرا إلى كثرة استعمالي فإن كثرة الاستعمال غير موجبة للحذف موجزة نجي موجبة للحذف بل إنما يشار إليها إذا لم يوجد قياس موجب الحذف وإذا ثبت الحكم في محل على خلاف قياس لا يتعداه كما تقرر في موضعه على غير قياس ما تقاقم اللبس ما عنده متطفن إذا متنرجم ما يتبال فلا يستتبع الفعل أو فلا يستتبع الفعل المذكور كونه المفعول وغيره فاعل امر مثلا فعل ያስከትል ምስሉ ራሱ ይችላል ጥፋትን እዛ ያደርጋል እዚህ ቦታ ላይ فلا يستتبع الفعل فاعل ነው የምናደርገው አያስከትልም أو لا يطلب اتباعه ነው የምንለው ይከተለኝ አይልም አሲኖ ታዋለና አይደለም لا يطلب اتباعه ራሱን ችሎ እንትን ይላል على غير قياس ይሆናል وإنما حذفت الهمزة وجوبا لأنه مرن ستلو يعني في غير فعلي لا من ودك ويقدم أنت متبن مراسل يثلاثي لا يودك عدل يرباعي اسم المفعول لا يودك لا من يا موجب نودك لا من دين في غير فعلي ولكن بنبركو أصله مرأي نبر هيا من باب الإفعال نقول اسم المفعول من باب الإفعال ما ترباعي مالن أفعل إفعل من هون أخرج إخراج أذهب إذهاب نمنذ أجمل إجمال وأجمل إجمال من تجمل عند ذا سوي أجمل إجمالا مع أن وجب الحذف في أفعل غير قياس لكثرة استعمال مستتبعه أهم بذن يتألون الزلة أيوة أي منه يرى مرى بخلاف مرأة أهون لكثرة استعمال مستتبعه نوع مستتبع منه وهو فسركم وهو أريوري وأخواتهما اسم الفعيل زمان مكان من قاعدة لمسلوت هي أبزهني وقاعدة تنملون بزو تقيس بزو يكتر مستتبعه بركت ولا تقيس بزو يكتر واقعون እንደዛም ከውነን ለምታውቁ ሸርዓን ብዛት እንትን አይሆንም እንጂ እንደዛ ዋቅዑን እንደዛ ጥቂቶች ደግሞ ከሴቶችን يتبعوا وهو ذلك المستتبع الكثير أراجل وأخواتها أي الأمر والنهي والموضع من الثلاثي يمشي ترمكم يعني موضع اسم المكان هاي تلازم